السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذي الأعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نديرو درس ديال ماتيريو اي الكتريسيتي، المادة والكهرباء. غنهضرو على لي زاتوم اي لي زايون. هاد الدرس كيخص المستوى الثالثة إعدادي بيوف انترناسيونال. مرحبا بكم في القناة ديالي بروفيسور بين. ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي. دونك على بركة الله نبداو الدرس ديالنا. دونك هاد الدرس ان شاء الله غادي نهضروا على لي زاتوم، ومن بعد غادي نهضروا على لي زايون. واخا الدرس غيكون طويل شويه، ولكن ما بغيتش نقسمو على جوج فيديوهات، بغيت نديرو في واحد الفيديو باش يكون نيت درس مجموع في واحد الفيديو احسن. دونك نبداو بلي زاتوم اللي هي الذرات. دونك هنا عندي لا ستركتور دو لاتوم، يعني البنية ديال الذرة. هنا عندي كلك موديل دو لاتوم، يعني بعض نماذج ديال الذرة. دونك un atome est constitué d'un noyau et d'électrons en mouvement autour du noyau. يعني واحد الذرة كتكون مناش، راه كتكون من واحد النويو اللي هي النواة، ومن الالكترونات اللي كتدور على هاد النواة. دونك راه الذرة هي بحال دابا ملي كتاخدو ورقة وكتقطعوها، يعني كتقطعو الطرف. مثلا الورقة كتقطعوها على جوج، كتهزو واحد الطرف كتقطعوها عاوتاني على جوج، كتقطعو ديك الورقة كتقطعوها حتى كيشيط لكم واحد الجزء ما كتقدروش باقي تقطعوه. ولا مثلا ملي كتاخدو شي حجرة كتقسموها حتى كتوصلوا لواحد الجزء صغير بزاف، ما كتقدروش باقي تقسموه وما كتقدروش باقي تهرسوه. هذاك الجزء هو اللي كيتسمى اتوم، يعني هي اصغر حاجه في الدنيا، عندها واحد لاماس، عندها واحد الكتله قليله بزاف. دونك هاد الموديل اللي غنديرو دابا، هاد الجوج اللي غنديرو كاين بزاف قبل من هادو، ولكن حنا ركزنا على هاد الجوج اللي هما الاواخر. دونك هنا علاش درت لكم هاد الجوج؟ حيت كاين شي تمارين كيقول لكم عطوني لي موديل دو لاتوم. دونك حنا غنديرو هاد الجوج باش الا جاب الله طرح لكم شي سؤال في شي تمرين ولا شي امتحان باش ديروا هاد الجوج. دونك هنا كاين عندنا موديل بلانيتير دو رودرفورد. هنا كاين عندنا موديل بلانيتير. علاش تسمى بلانيتير؟ علاش تعلق عنده العلاقه بالكواكب، داكشي علاش سميتو بلانيتير. دونك هنا اشنو عندنا في هذا الموديل بلانيتير؟ عندنا في الداخل لو سونتر عندنا لو نويو فيها زائد، يعني زائد كتعني واحد الحاجه من بعد غنشوفوها. وهنا كاينين دي زيليكترون كيدوروا على واحد المدارات كيدوروا على هاد لو نويو. والموديل اكتيال اللي هو نموذج الحالي حاليا، يعني دابا هو شنو؟ عندنا نيت لو نويو عاوتاني في لو سونتر في المركز، وهنا كاين لي زيليكترون كيدوروا عليها، ولكن هاد لي زيليكترون كيشكلوا واحد الحاجه سميتها نياج الكترونيك، السحابه الالكترونيه. صافي. دونك هاد لي دو موديل هما اللي غادي تركزوا عليهم، وهما اللي غتعطيو التمارين، يعني بالنسبه لشي سؤال الا كان كيتعلق بهاد لي موديل. دونك دابا شنو عرفنا شنو عرفنا انه الذره كاينه لو نوايو في الوسط ديالها، ولي زيليكترون كيدوروا عليها وكيشكلوا لنا نياج الكترونيك. دونك دابا غادي نعرفوا لي كونستيتيون دو لاتوم، يعني هاد لاتوم مناش كتكون. دابا الله قلنا كاين لو نويو ولي زيليكترون كيدوروا عليها. نشوفوا هاد لي نويو. نبداو بلو نويو. لو نويو اي سيتي او سونتر دو لاتوم، يعني النواة كتواجد في المركز ديال الذره. وبالنسبه لو نويو بورت اون شارج الكتريك بوزيتيف، راه هاد النواة عندها واحد الشحنه كهربائيه موجبه.
ركزوا لي على راه موجبة هي، هذيك زائد اللي قلنا قبيله راه لا الشارج ديالها هي اللي كتكون بوزيتيف يعني موجبة. هنا لو نويو دان اتوم 100,000 فوا بلو بوتي كو لاتوم، راه النواة ديال واحد الذرة راه 100,000 مرة قليلة من صغيرة بزاف من لاطوم. ولكن واخا هكاك راه لا لو نويو هي اللي كتشكل لينا لاطوم. حيتاش لاطوم شنو هي؟ لاطوم هي هادي كاملة فيها لي زيليكترون وفيها لو نويو. La masse d'un atome est pratiquement égale à la masse de son noyau. راه الكتلة ديال الذرة هي كتساوي الكتلة ديال النواة. ولكن كاين اللي يقول لي فين مشات لا ماس ديال لي زيليكترون. لا ماس ديال لي زيليكترون تعرفوا علاش من بعد ما درناهاش دابا، وداكشي علاش قلنا لا ماس ديال الذرة هي لا ماس ديال النواة، كتساوي لا ماس ديال النواة. دونك دابا غنشوفوا لي زيليكترون. تو لي زيليكترون سون ايدونتيك. هاد لي زيليكترون اللي كيدورو كاملين على هاد النواة راه كيكونوا بحال بحال متشابهين. Les électrons tournent autour du noyau et formant le nuage électronique. كما قلنا هاد لي زيليكترون راه كيدوروا على هاد النواة وكيشكلوا لينا سحابة إلكترونية، نياج إلكترونيك. L'électron porte une charge électrique négative. الشحنة ديال لي زيليكترون كتكون سالبة، العكس ديال لو نوايو كتكون بوزيتيف، ولكن لي زيليكترون كتكون سالبة نيجاتيف. ها هي لي زيليكترون اون اون ماس تري فيبل نيجليجابل. راه الكتلة ديال لي زيليكترون كتكون فيبل قليلة بزاف، داكشي علاش كنحيدوها نيجليجابل، كنحيدوها نيجليجي كتساوي لنا صفر. داكشي علاش قبيله قلنا لكم لا ماس ديال لاطوم كتساوي لا ماس ديال لو نوايو. دابا غنشوفو لو نيميرو اتوميك. دونك شنو هو لو نيميرو اتوميك؟ Chaque atome est caractérisé par un nombre bien déterminé des électrons. كل ذرة كتميز بواحد العدد ديال لي زيليكترونات. Son nombre est appelé numéro atomique noté Z. هذا ما يسمى بشنو؟ العدد الذري اللي هو النيميرو اتوميك اللي كنرمزو ليه بالزد. يعني كل ذرة عندها واحد العدد محدد ديال لي زيليكترون، هذاك هو اللي كيتسمى نيميرو اتوميك وكنرمزو ليه بالزد. هنا نعطيكم مثال اكزومبل. هنا عندنا مثال نشوفوا دابا هنا بور سيت اتوم. شنو عندنا بالنسبه لهاد الذره؟ شنو عندنا؟ شحال لي زيليكترون عندنا؟ ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها ربعة، ها خمسة، ها ستة، ها سبعة. هذا لا، عندنا دابا سبعة. هذا راه لو نوايو ما تحسبوش. دونك لو نيميرو اتوميك زد ايكالا 7. دونك كنحسبو غير هادو اللي كيدوروا على النواة. ما هادي راه النواة ما تحسبوهاش، راه هي النواة نوايو. دونك لقينا فيها 7. دونك النيميرو اتوميك راه صافي كنحسبو غير بهاد الطريقة، كنحسبو غير هادو اللي كيدوروا للنواة. هذاك هو اللي كيشكل لينا النيميرو اتوميك زد ايكال 7. نشوفو واحد المثال اخر اكزومبل 2. دونك نشوفو اكزومبل 2 بور سيت اتوم. يعني بالنسبة لهادي شحال هادي اللي كاينة في الوسط، راه الا شفتو راه كاين زائد، يعني لو نوايو هادي. دونك ما غاديش نحسبوها، نحسبو غير الخضرين. دونك لقينا شحال لقينا هنا 10. دونك نحسبوهم هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك لو نيميرو اتوميك زد ايكال ا 10. دونك هنا بالنسبة لي زاتوم، هنا اتوم هيدروجين اكسجين كربون ازوت. هنا النيميرو اتوميك ديال كل وحده، الزيد كيساوي 1 بالنسبه للهيدروجين، الزيد كيساوي 8 بالنسبه للاكسجين، الزيد كيساوي 6 بالنسبه للكربون، الزيد كيساوي 7 بالنسبه للازوت. دونك هنا غنمشيو دابا نشوفو واحد لابارتي اللي هي مهمه فيها شويه ديال الحساب، اللي هي لا شارج الكتريك دان اتوم. يعني هنا الشحنه ديال الذره.
دونك هاد الشحنة شنو هي بعدا لا شارج؟ لا شارج الشحنة اون كونتيتي ديليكتريسيتي، هي واحد الكمية ديال الكهرباء اللي كتهز اللي كتكون عند واحد لاطوم، اللي كتكون عند واحد الذرة. اش كنرمزو ليها؟ كنرمزو ليها بكي ولا كي ماجيسكيل، راه مينيسكيل وماجيسكيل راه بحال نفس الرمز، ولكن خصو غير يكون هذا الرمز، ما ديروش شي رمز اخر من غير هذا هو الرمز ديال لا شارج. دونك غنبداو بلا شارج الكتريك دي زيليكترون. هنا غنبداو بالالكترونات، يعني الشارج ديالهم. لا شارج الكتريك دي زيليكترون دان اتوم اي ديال لي زيليكترون شنو هو؟ اون شارج عندنا بجوج وحدات، عندنا اون شارج اليمونتير اي الاولانيه هي هادي اللي هي ديك او، كنديرو كيو اللي هي ديال لا شارج او ديال الكترون تساوي شنو؟ ناقص. قلنا لا شارج ديالهم قبيله قلنا شنو قلنا سالبه، داكشي علاش درنا ناقص. زد هو النيمغو اتوميك، او هي ديال الالكترون. دونك او غادي نعرفوا شحال كتساوي بالنسبه للوحده الثانيه. دونك بالنسبه للوحده الثانيه هي اون كولومب اي كيو او كتساوي ناقص زد، هذيك او كنعوضوا 1.6 في 10 أس ناقص 11 كولومب. دونك دابا في هذه الحاله ملي كيعطيكم شي اسئله في شي تمارين ولا امتحان كيقول لكم الا قال لكم خرجوا لي لا شارج بدلاله او كديروا هذه العلاقه، الا قال لكم اون كولوم كديروا هذه العلاقه الاخرى. ولكن اللي عارف كيفاش كيخرج هذه راه هذه سهله. علاش؟ حيتاش هذه 1.6 في 10 أس ناقص 11 هي هاد او. دونك ها هي، دونك واحد او كتساوي 1.6 في 10 أس ناقص 11 كولوم، يعني ديك او كنعوضوها بهذه القيمه اللي كاينه هنا 1.6 في 10 أس ناقص 11 كولوم. صافي، يعني كاينه واحد العلاقه اللي بيناتهم هي هذه، واحد او كتساوي 1.6 في 10 أس ناقص 11 كولوم. داكوغ، دونك ما تنساوش هاد العلاقه راه مهمه، وما تنساوش هادي وهادي، راه هاد الجوج دابا خصوصا بثلاثه بهم راه مهمين كنحسبوا بهم لا شارج هنا بالنسبه لي زيليكترون. وبالنسبه لي زيليكترون كما قلت لكم راه لا شارج ديالها كتكون ناقص، يعني سالبه. دونك دابا غنشوفوا واحد المثال اللي هو هذا. دونك هنا لو نيميرو اتوميك زد ايكال 7 ديجا حسبناه قبيله. دونك اون شارج اليمونتير اي، هنا شنو كيو او كتساوي شنو؟ ناقص 7 او. شفتوا عاودنا نزيد بالقيمه ديالو اللي هي 7 ودرنا وحدها وناقص، حيت هنا كنهضروا على لي زيليكترون. دونك هادشي في لا شارج اليمونتير بالنسبه لهاد ولكن بالنسبه اون كولومب اي شنو؟ كي او كتساوي ناقص 7 مضروب في 1.6 في 10 أس ناقص 11 كولوم. دونك كنحسبوا هاد 7 مضروب في 1.6 شحال كتعطينا؟ هي هادي كي او كتساوي ناقص 11.2 في 10 أس ناقص 19 كولوم. دونك هادي دابا اللي درنا هنا هي اللي كتسمى لا شارج ديال لي زيليكترون بالنسبه لهاد لاطوم، ولكن باش من وحده بالكولوم سي. ما تنساوش سي، راه سي هي الكولوم. ملي كيقول لكم عطيوها ليا بلا شارج دو موتور هي هادي، يعني بداله او كديروا غير ناقص 7 او. دونك ولكن ضروري خصكم تخرجوا هاد الزيت كيساوي 7، راه هما هادو اللي كيدوروا على النواة. دونك هنا غنشوفوا لا شارج الكتريك دو نوايو. شفنا دابا ديال الالكترون، غنشوفوا ديال نوايو اللي هي النواة. لا شارج الكتريك دو نوايو دان اتوم اي هو هذا اون شارج اليمونتير اي، حتى هو راه عنده جوج وحدات. كيو ان راه ديك ان هي نوايو كتساوي هنا بوزيتيف، قلنا قبيله بالنسبه للنواه راه كتكون موجبه بوزيتيف، داكشي علاش درنا زائد زد او. الفرق ما بين هادي ديال قبيله بالنسبه للالكترون كاين غير زائد وناقص، راه كنعاودو نفس الحاجه غير زائد وناقص اللي كاين فرق بيناتهم. اون كولومب اي كيو ان كتساوي زد فوا 1.6 فوا 10 بويسونس 19 كولومب. كنعوض ديك او عاوتاني كنعوضوها ب 1.6 في 10 أس ناقص 19 وكنضربوها في الزد. هنا ما درتش زائد ولكن راه كاينه زائد. صافي، الا ما درتهاش راه كاينه. دونك هنا غنشوفوا ليكزومبل ديال قبيله نيت وغنحسبوا ديال لا شارج ديال نوايو. دونك هنا لو نيميرو اتوميك زد ايكال 7. دونك اون شارج اليمونتير اي كيو ان كتساوي بلس 7 او. هادي دابا حسبنا شنو؟ حسبنا لا شارج الكتريك دو نوايو بالنسبه لهاد لاطوم. صافي، يعني زائد 7 او. غادي نحسبو دابا اون كولومب اي. اون كولومب شنو هو كيو ان كيساوي زائد 7 في 1.6 في 10 أس ناقص 11 كولوم.
دونك إلا حسبناها غنلقاو كو ان كتساوي زائد 11.2 في 10 أس ناقص 11 كولوم. يعني هادي راه ديالو بحال قبيله، الفرق بيناتهم هنا كاين زائد بالنسبه للنويو، والالكترون كيكون ناقص. دابا غنشوفو لا شارج جلوبال داتوم، يعني الشحنه الكامله ديال الذره. شنو هي الشحنه الكامله ديال الذره؟ هنا قال لك لا شارج جلوبال دو لاتوم اي شنو هي؟ هي المجموع ديال شنو؟ هي الشحنه ديال النواه زائد الشحنه ديال لي زيليكترون. هذه هي الشحنه ديال الذره. ها هي كي ا، يعني كي هي لا شارج و ا هي اتوم. هنا عندنا المجموع ديال لا شارج ديال لي زيليكترون زائد لا شارج ديال لي نويو كيساوي ناقص زيد او زائد زيد او كتساوي صفر. علاش كتلاحظوا هنا كي ا ما عندهاش لا شارج كتساوي صفر. اش كنقولوا هنا؟ هنا لا شارج دو لاتوم اي توجور نول، دائما لا الشحنه ديال الذره كتكون نول، صفر، كتساوي صفر. اون دي كو لاتوم اي الكتريكمون نوتر، كنقولوا ان الذره محايده. نوتر هي محايده. لاتوم اي الكتريكمون نوتر، راه الذره محايده. علاش؟ كار لو نومبر دو شارج نيجاتيف، هنا دي شارج نيجاتيف دي زيليكترون، حيتاش هنا العدد ديال الشحن السالبه ديال لي زيليكترون est égal au nombre des charges positives du noyau. راه كيساوي مجموع ديال الشحن الموجبه ديال النواه. داكشي علاش كيساوي لنا صفر، يعني كيتساواو، ولكن ديال الزيليكترون كتكون سالبه وبالنسبه للنواه كتكون موجبه. الا جمعناهم كتساوي صفر، داكشي علاش كتكون نوتر. هنا نعطيكم واحد المثال. لا شارج جلوبال دو لاتوم اي، بالنسبه ديال قبيله ديجا حسبناهم. دونك العلاقه هي هذه اللي شفنا قبيله، كيو ا كتساوي كيو او زائد كيو ان كتساوي ناقص زيد او زائد زيد او كتساوي صفر. وحسبنا قبيله كيو ان يعني لا شارج الكتريك دو نويو، لقينا فيها زائد 11.2 في 10 أس ناقص 19 كولوم. اي كيو او لا شارج الكتريك des électrons égale moins 11,2 fois 10 à la puissance moins 19 colons. Donc il a donné la somme ديال هادو QA يعني la charge de l'atome égale QE زائد QN. Il a تساوي شنو؟ moins 11,2 fois 10 à la puissance moins 19 plus 11,2 fois 10 à la puissance moins 19. هنا عندنا نفس العدد ولكن لو سين ديالهم يعني الاشاره ديالهم مختلفين. دونك الا جمعناهم كيساوي زيرو. دونك هنا كنقولوا ان لاطوم ديالنا اي الكتريكمون نوتر، كتكون محايده. دابا سالينا لي زاتوم. دونك غنمشيو دابا لي زايون. يعني ما بين لاطوم و لي زايون كاينه واحد الحاجه كتوقع، داكشي علاش ما بقيناش كنسميوها اتوم ولينا كنسميوها ايون. دونك داكشي اللي غنشوفو في هاد الفقره الثانيه دابا. دونك غادي نعرفوا بعدا شنو هي لي زانيون لي زيون. اسمعوا ليا، غنديرو ديفينيسيون تاع التعريف ديالها. ان ايون est un atome ou un groupe d'atomes. راه ايون هو واحد الذره ولا مجموعه ديال الذرات، مجموعين وكيشكلوا لنا واحد الجروب. كي ا بيردي يعني او غاني، بيردي هي فقدت، غاني هي اكتسبت. ان او بليزيور الكترون، كتكتسب واحد الكترون ولا بزاف ديال لي زيليكترون. يعني شنو كيوقع لهاد الذره دابا؟ هاد لاطوم يا اما كتفقد واحد الكترون ولا بزاف ديال لي زيليكترون، في ديك الحاله كنسميوها ايون. ولا شنو هاد الذره اش كيوقع ليها عاوتاني؟ غاني يعني كتكتسب، يعني كتشد دي زيليكترون، كتشد الالكترون جداد، كتشد واحد ولا كتشد بزاف وكنسميوها ايون، كتحول وكتسمى ايون. اون ديستانغ دو تيب ديون، عندنا جوج ديال هاد ديال لي تيب ديال هاد لي زيون. عندنا لي كاتيون يعني الكاتيونات. هاد لي زانيون لي زيون كيكونوا بوزيتيف، يعني لا شارج ديالهم كيكونوا بوزيتيف، يعني الشحنه ديالهم كتكون موجبه. وعندنا لي زانيون
يعني الانيونات. هاد الانيونات كيكونوا، هاد الزيون كيكونوا نيجاتيف، يعني سالبين. داكشي علاش كتكون لا شارج ديالهم سالبه، يعني نيجاتيف، لا شارج نيجاتيف. غنبداو بلو كاتيون. شنو هو الكاتيونات؟ يعني كاتيون شنو هو ديفينيسيون ديالو؟ ان كاتيون est un atome ou un groupe d'atomes. هي واحد الذره ولا مجموعه من الذرات كي بيردي، اللي كتفقد ان او بليزيور الكترون، كتفقد واحد الالكترون ولا بزاف ديال الالكترون. يعني ملي كتفقد واحد الذره واحد الالكترون ولا بزاف ديال الالكترون كنسميوها كاتيون. دونك دابا غنشوفوها في هذا المثال اللي عندنا هنا واحد لاطوم كتكون من 12 الكترون، وهنا عندنا لو نوايو فيها 12 بلس. دونك هنا هاد لاطوم هي اتوم دو مانغنيزيوم اللي هي ام جي، الرمز ديالها هي ام جي. دونك غنحسبو لا شارج دو نوايو هي كو ان كتساوي بلس 12 او. دائما لو نوايو قلنا لكم راه لا شارج ديالها بوزيتيف، داكشي علاش درنا زائد. هاد 12 جاتنا من هاد الزرقين، هاد الالكترون اللي كيدوروا على هاد النواة اللي كاينه في الوسط. دونك كندير هنا هنا حسبناها بلا شارج اليمونتير. هنا عندنا لا شارج دي زيليكترون. لا شارج دي زيليكترون اللي هي كيو او كتساوي شنو؟ غنرمزو لها بكيو. لا شارج او هي الكترون كتساوي شنو؟ ناقص 12 او. قلنا لكم دائما بالنسبه لي زيليكترون كتكون سالبه، يعني ناقص. لا شارج دو لاتوم كيو ا كيساوي زائد 12 او زائد ناقص 12 او كتساوي صفر. بالنسبه للاطوم قلنا قبيله راه كتكون نوتر، كتكون كتساوي دائما زيرو بالنسبه للاطوم. لو سامبول ديالنا دابا هو ام جي، حيت عندنا الذره ديال المغنيسيوم. دونك اش كيوقع لهاد الذره؟ بيرد دو زيليكترون، كيمشيو ليها جوج الكترونات. الا مشاو ليها هما هادو في هاد الحاله كنحصلوا على هاد الشكل. دونك هنا مشاو لينا جوج اللي هما اللي كاينين هنا مشاو. دونك الا مشاو واش كنقولوا ما كتسماش باقي اتوم، كتسمى شنو؟ كتسمى ايون. ها هي ايون. دونك لا شارج دو نوايو ما كتبدلش، كتبقى هي كيو ان كتساوي زائد 12 او. ولكن لا شارج دي زيليكترون كتبدل. علاش؟ حيت هنا كان عندنا شحال ديال لي زيليكترون 12، وانا مشاو لينا جوج، شحال غيبقى 10. داكشي علاش درنا ناقص 10 او. بالنسبه لا شارج دو ليون هنا ما بقاش عندنا لاطوم، درنا ليون. دونك كي كتساوي زائد 12 او. ها هي بالنسبه ديال داكشي اللي عندنا في النواه، كنزيدو داكشي اللي عندنا في لي زيليكترون. لا شارج ديال ليليكترون شحال هي ناقص 10 او. الا جمعناهم كنحصلوا على كيو دو ليون ديال الايون كتساوي زائد جوج او. يعني الايون دائما عنده لا شارج، ماشي بحال لاطوم. لاطوم كتساوي دائما صفر، كتكون نيل. يعني داكشي علاش كنقولوا راه لاطوم كتكون نوتر. دونك هنا السامبول دو ليون، يعني كيفاش كنحصلوا على الرمز ديال الايون. هنا عندنا كنديروا الرمز ديال لاطوم ديالنا اللي هو ام جي. ها هو ام جي، ولكن فين كنزيد شي حاجه اس بحال الاس. هنا عندي اس 2 ولكن عندي واحد زائد، يعني كتقرا ام جي دو بلس. هذيك دو بلس فين كنجيبوه من هاد لا شارج ديال ليون. يعني عندنا زائد جوج. اش كنديروا؟ كنسبقوا العدد، هنا هو جوج، عاد كنزيدوا هاد زائد. ديك او ما كنديروهاش في لو سامبول صافي. هنا فين كنجيبوا ديك جوج زائد غير كنقلبوها صافي. دونك هنا غنشوفوا لانيون. يعني الانيون شنو هو ديفينيسيون ديالو؟ ان انيون او ion négatif est un atome ou un groupe d'atomes. يعني الانيون ولا اللي كنسميوه حنا ايون سالب هو واحد الذره ولا بزاف ديال الذرات مجموعين كي اغاني اللي كيكتسبوا ان ولا بليز الكترون، كيكتسبوا واحد الكترون ولا بزاف ديال لي زيليكترون. يعني دابا الذره ملي كتكتسب واحد الكترون ولا بزاف ديال الالكترون كنسميوها انيون. هنا عندنا واحد المثال. هنا واحد المثال ديال الاكسجين، شد جوج الكترون، يعني اكتسب جوج الكترون وتحول الان ليون ديال الاكسجين. دونك هو اللي غنشوفو هنا. دونك هنا عندي اتوم ديال الاكسجين او، عندي 8 ديال لي زيليكترون كيدوروا ليها، وهنا كاينه النواه اللي هو لو نوايو. دونك كما درنا قبيله لا شارج دو نوايو هي كيو ان كتساوي بلس 8 او. بالنسبه لا شارج دي زيليكترون هي كيو او كتساوي ناقص 8
او. دائما قلنا لكم لا شارج ديال ليزيكترون كتكون سالبه، وبالنسبه للنوايو كتكون موجبه. دونك داكشي علاش كنلقاو هنا كنديرو ناقص وهنا كنديرو زائد. ردوا البال، وفي هاد الحاله راه كنهضروا على اطوم، يعني فين كيجيوني هاد 8 راه هما هادو اللي كيدوروا على النواة، راه هي ديك الزيد اللي قلنا قبيله اللي هي نيميرو اتوميك. بالنسبه للشارج دو لاطوم يعني الشحنه ديال الذره هي كيو ا كتساوي زائد 8 او زائد ناقص 8 او، يعني كنجمع غير هاد الجوج، الا جمعتهم كيعطيونا صفر. دائما قلت لكم لا شارج ديال لاطوم هي كتساوي صفر. وبالنسبه للسامبول ديال هاد الذره هو او، حيت عندنا الاكسجين. اش كيوقع لهاد الذره دابا؟ هاد الذره كاني دوز الكترون، يعني كتشد جوج الكترونات كيتزادوا ليها. ملي كيتزادوا ها هما درتهم انا بالكحل، تزادوا لينا جوج. شحال كان عندنا قبل في لاطوم في الذره؟ شحال كان عندنا 8. شحال تزادوا دابا؟ جوج. شحال غيوليو؟ 10. دونك ملي تزادوا جوج اش غيتسمى ايون، ما غاديش يتسمى باقي اتوم. دونك لا شارج دو نويو قلت لكم ما كتبدلش، هي كتبقى كيما هي. لا شارج اللي كتبدل هي ديال لي زيليكترون. دونك هنا كيو ان كتساوي بلس 8 او. علاش؟ حيت هنا عندنا الشارج بلس 8 ولا 8 بلس. دونك هنا في لا شارج دي زيليكترون تزادوا لينا جوج كيو او. شحال كان عندنا قبيله في لاطوم؟ عندنا ناقص 8. الا زدنا لهم ناقص جوج يعني غتولي ناقص 10 او. ولاو دابا هنا فيه 10 وهنا فيه 8، يعني الزيد هنا كيساوي 8 وهنا الزيد شحال كيساوي 10. ولا الشارج ديال لي زيكترون كتكون سالبه، داكشي علاش كندير ناقص 10 او. انا درتها بلا شارج اليمونتيغ، ما درتهاش لكم بالكولوم حيت درت فيها الحساب، داكشي علاش ما درناهاش هنا. ولكن اللي غتحولوها واش كديروا؟ دائما غير هاد او اللي كتحولوا كديروا ناقص 10 مضروب في 1.0 10 اس ناقص 19 كولوم، صافي وتحسبوها. هانتوما حولتوها للكولوم. دونك هنا لا شارج دو ليون، يعني هاد الايون دابا لا شارج ديالو شنو هي؟ الشحنه ديالو هي زائد 8 او اللي كاينه في النواه، كتجمعها مع هادو اللي كاينين في لي زيكترون، زائد ناقص 10 او زائد 8 ناقص 10 ناقص 10 هي 10 هو الكبير، كناخذ الاشاره ديالو هي ناقص 10 ناقص 8 كتساوي جوج او. دونك هادي خرجت لينا سالبه وهاديك كويله خرجت لينا موجبه. دونك السامبول هو او. كناخذوا هاد السامبول اللي كاين هنا في لاطوم حيت الاكسجين هي لاطوم اللي عندنا. هاديك جوج ناقص كتجيني عاوتاني من لا شارج دو ليون، يعني هنا ناقص جوج كنديرو جوج هو الاول عاد ناقص. دائما كنقلبوهم في السامبول، كنقلبوهم كتسبقوا العدد عاد الاشاره لو سين. دونك دابا غادي نشوفو سامبول اي لا شارج دو ليون. يعني دابا هنا في هاد الحاله غنشوفو الرمز والشحنه ديال الايون كيفاش. غنوريها لكم بواحد الطريقه دغيا غادي تجاوبوا عليها بلا ديك التماره كامله. المهم نتمنى تفهموا هاد الطريقه، راه هي الا خدمتوا بها راه زوينه بزاف ودغيا كتخرج لكم الاجوبه صحاح. دونك هنا كتكون عندنا شنو؟ لاطوم الذره. هاد الذره اش كيكون عندها السامبول. انا عطيتها دابا سامبول اكس. نتوما غادي تخدموا في التمارين غادي تخدموا ماشي غادي تخدموا باكس، غادي تخدموا هنا مجهول، غادي تخدموا بالذره يعني السميه ديال الذره. مثلا ا اللي هي الومنيوم، او هي اكسجين، سي اللي هي كربون الى غير ذلك بحال هكاك. دونك لا شارج ديال لاطوم ديما كنقولوا شحال كتساوي؟ صفر. هاد لاطوم واش كيوقع ليها دابا؟ هاد لاطوم كاني يدوز الكترون هنا دابا شدات، يعني اكتسبت جوج الكترونات. يعني هنا اول درت لكم الاحمر وهنا درت لكم جوج بالزرق، يعني عقل على هاد الالوان حنا غنستعملوهم. من بعد الا شدات هاد الالكترون كتحول كتولي ايون ياك. دابا لا شارج سامبول ديال هاد اليون شنو هو كناخذ هاد اكس اللي هو الرمز ديال هاد الاطوم اللي عندي، كنكتبو هو اكس، وجوج ديك الزرقيه كنحطها هي الاولى، العدد هو الاول، يعني العدد ديال لي زيكترون اللي اكتسبتهم هاد الذره. ومن بعد كاني يعني اكتسبت كندير ناقص، ما كنديرش زائد، كندير ناقص العكس. دابا هنا في الشارج كناخذها من هنا. قبيله قلت لكم كتقلبوهم، حتى انا كتقلبوهم كديروا ناقص هي الاولى
جوج او، يعني كتاخدوها من السامبول كديروا ناقص جوج او صافي، كتزيدوا غير او وكتقلبوا هادوك، كتسبقوا دائما الاشاره في لاشارج هي الاولى، وفي السامبول العدد هو الاول صافي. دونك ناخدو دابا واحد الذره اللي كتفقد. هنا عندنا واحد لاطوم عاوتاني، هاد لاطوم عطيناها السامبول إيكغيك ولا الشارج ديالها كتساوي صفر، حيت دائما الدائره كتساوي صفر. دونك اش كيوقع ليها؟ بيرد دوز الكترون، بيرد كيمشيو ليها جوج الكترونات، راه يقدر يكون جوج، ثلاثه، واحد الى غير ذلك بحال هكاك. دونك هنا درت انا غير ديال جوج باش تفهموا. دونك هنا بيرد درتها بالاخضر وجوج درتها بالزرق. دونك الا مشاو ليها جوج الكترونات كتحول ليون. هاد ليون بغيت نعرف السامبول ديالو. دونك السامبول ديالو كنهز هاد الرمز، كنهز السامبول ديال لاطوم كنحطو كنكتبو، وكنكتب عدد ديال، كندير اس العدد ديال لي زيليكترون اللي فقد ولا اكتسبهم. هنا فقدهم دابا كنكتبو، يعني فقد جوج كندير جوج، وبيرد هي زائد. بيرد ما ديروش ناقص، ما كتعنيش انها فقدت زعما راه نديرو ناقص، لا دائما العكس. بيرد يعني كنديرو زائد. بالنسبه للشارج ديالو كنقلبهم، كندير زائد، كناخدها من هنا زائد جوج او، كنلصق ليها او باش نديرها بلا شارج اليمونتير صافي. دونك نتمنى تفهموا هاد البارتي، راه هادي مهمه. الا فهمتوا هادي راه غادي تهناو من داك المشكل انه اكتسب ولا فقد، كيفاش نخرجوا الشارج، كيفاش نخرجوا سامبول الى غير ذلك. دونك ما هادشي شي حاجه قاصحه، هادي شي حاجه اللي خصك تركز، تاخذ ورقه وستيلو وتتبع داكشي اللي كنقول لك. حيت الا تبعتي هادشي اللي كنقول لك هنا دابا في الفيديو، حبس الفيديو وكتب هادشي، ولا كتبو من الديبار، كتب الدرس من الديبار ومشي معايا بشويه بشويه، وغادي تفهم الدرس بالتفصيل، وغيجيك الدرس اسهل ما يمكن. يعني الدرس ماشي شي حاجه قاصحه، ولكن غيجيك سهل. والدرس بلي انك تقول انه كاينه لا راه هاد الوقت كتير ولا هاد الفيديو كتير، لا راه هكاك راه خديت الفيديو درت الماكسيموم باش نختصر لكم. دونك غنمشيو دابا الكلاسيفيكاسيون دي زيون، يعني دابا غنصنفوهم. هنا قال لك اون تروف ليون مونو اتوميك اي ليون بولي اتوميك، يعني كاين جوج اللي هو مونو اتوميك و بولي اتوميك. دونك نشوفوا شنو هو ليون مونو اتوميك. غنديروا ديفينيسيون ديالو شنو هي. Les ions formés d'un seul atome sont appelés ions monoatomiques. الايونات اللي كتشكل عن طريق واحد الذره سول، دان سول اتوم، يعني واحد الذره، هما اللي كنسميوهم لي زيون مونو اتوميك. بحالاش دابا اكزومبل، راه هاد ليون اللي هو كا بلس، راه لهنا ذره واحده. سي ال موان يعني ديال الكلور، يعني هنا راه تشكل من واحد ذره واحده. سي او دي بلس راه ديال الكويف غتشكل من واحد ذره واحده. الاكسجين راه تشكل من واحد الذره. هاد لي زيون اللي كتشوفوا هنا كاملين، راه دابا هادو راه كيتشكلوا من واحد الذره، ماشي بزاف ديال الذرات. دونك هنا ايون بولي اتوميك شنو هو؟ هما لي زيون فورمي دو بليزيور اتوم، هما اللي كيتشكلوا من بزاف ديال الذرات. سون ابلي ايون بولي اتوميك، هما اللي كنسميو ايون بولي اتوميك. بحال هادو دابا هنا لي كاتيون وهنا لي زانيون. دونك لي زيكزومبل اللي عندك صنفناهم. لي كاتيون قلنا لكم هما اللي عندهم لا شارج، ها هما اللي كيكونوا بوزيتيف يعني فيهم زائد في الفوق. وبالنسبه لي زانيون هما اللي فيهم ناقص، شتو ناقص كامل فيهم ناقص ياك. ولكن كما كتلاحظوا هنا شنو عندنا هنا ان اش يعني جوج ذرات، هنا اش او جوج ذرات، هنا اس او جوج ذرات، ان او جوج ذرات، سي او جوج ذرات، اش او جوج ذرات، يعني بليزيور اتوم. يعني ليون بولي اتوم كيتشكل من بزاف ديال الذرات. دونك هنا لا شارج كتكون عندنا يا اما بوزيتيف يا اما نيجاتيف. الا كانت نيجاتيف كنسميو لي زانيون الانيونات، وهنا الكاتيونات بالنسبه الا كانوا بوزيتيف. دونك دائما كما قلت لكم قبيله، راسكم تاخذوا ورقه وستيلو وتتبعوا معايا الفيديو من الاول حتى اللفان باش تكتبوا معايا الدرس
باش تفهم، حيت ملي كتكتب كتفهم مزيان، ماشي بحال كتفرج عادي غير هكاك. لا، خصك دائما الفيزيك ولا الرياضيات بحال هاد المواد العلميه خصك دائما ستيلو ورقه باش تفهم. خصك تكتب وميم طون كتسمع داكشي اللي كنشرح في الفيديو، ومن هاني كتبتي الدرس ديالك وفهمتيه وفهمتيه مزيان. دونك غادي تفهمو ان شاء الله الا درتي هاد الطريقه وحبستي الفيديو كتبتي الدرس ديالك وكملتي الفيديو وسكرينيتي بحال هكاك. سكرينتي مثلا هنا بغيتي شي تمرين ولا بغيتي شي درس بحال هكا كتسكريني في الفيديو وكتكتبهم. دونك كون على يقين انك غادي تفهم الفيديو، غادي تفهم، اسمح لي، غادي تفهم الدرس بمعنى الكلمه.